رجعنا من بعد الفاصل، مستمرين بحلقتنا ويا الشاعر جبار رشيد، وموضوعنا الزواج والاستقرار العائلي وظهور الحبيب الاولي. بيني وبين نفسي ايش قد افكر بيك. تفضل. اقول ايش معنى انت، ايش معنى انت شاغل ظنوني بيني وبين نفسي. وبين نفسي ايش قد افكر بيك. اقول ايش معنى انت شاغل ظنوني. ما ادري. مو اول عشق، مو اول عشق خاطر تشل الحال، ولا اول جمال اشوفك عيوني. الله. شجاه الروح، شجاه الروح يمك ذبت الاسرار، وليش ارجف عليك وينخطف لوني. ويلي من الله. وحتى الناس. اي والله صدق من الله. من الله مو. شجاه الروح يمك ذبت الاسرار، وليش ارجف عليك وينخطف لوني. وحتى الناس، حتى الناس قامت تعرف بهالحال، ما اعرف شكلهم من يسالوني، يطبون بصف وعنك يدورون، ويلقوني افكر بيك يلقون. صاحت كلها، صاحت هذا فلان، ما عندي لقوك، ما عندي لقوك، وبيك تهموني. الله. تهمون بمحبتك والله لو يدرون، على ضيم العلي يظل يواسوني. ويلي. ما يدرون، ما يدرون عايفني بمهب الريح، وانا وياك، انا وياك عفت الما يعوفوني. اللي يحبون ايش كثر والجيت يتانون، واخجل، اخجل من كثر ما قام يتنوني. وانت، انت الما تحبني شلون بالله وياك امرا بيك، ما امر باللي يحبوني. الله. عفت اللي شروني، بعت اللي شروني، ومن ارد شلون هم اسوى بعد والنوب يشروني. حبيتك شجان وما حسبت حساب، خيعونك علي مو انا خيعوني. ما تحبني واحبك، والمصيبه النوب اريدك وانهزم من اللي يريدوني. ومن دونك ما تحبني، ما تحبني واحبك، والمصيبه النوب اريدك وانهزم من اللي يريدوني. ومن دونك، من دونك صرت ما اعيش ويا الناس، كل سعاده تعيش من دونك. بحزانك، بحزانك اود عيوني تبكي وياك، وبفراحك ابد ما تذكر سنوني. من سمعوا اهلنا العشق دق الباب، ما خلوك اهلك واهلي خلوني، ما خلوك اهلك واهلي حقهم يخافون. من سمعوا اهلنا العشق دق الباب، ما خلوك اهلك واهلي خلوني، اهلي خلوني، ما خلوك اهلك حقهم يخافون، بس اهل المحبتك شلع باعون. الله الله عليك. الله يسلمك. الله صح لسانك. الله يسلمك. شكرا. اذا تسمح لنا استاذ جبار نروح التقرير، ماذا يقول الفنانين عن هذا الموضوع وما هي ابرز اعمالهم اللي تناولتها؟ عمر مجيد عندك باقي.